ولن نستمع إلى أنشودة عربية مهداة إلى أرواح غزة وشهدائها، فأدعو طالبا اسمه محمد أبو بكر العثماني فليتفضل مشكورا. إلى جنة الله زوف الشهيد وحي الشهيد بأهلا نشيد، إلى المجد قد سار في همة فنال الأبي جنان المجيد. لدى الله حي ولا لن يموت بجانب حور الجنان سعيد، فلا تحسبن الشهيد بميت فما الحر منها كمثل العبيد. أخي صاني المجد ها قد مضيت، أهنيك يا فخرنا من سعيد، وعهدا سنمضيك ما قد مضيت، وعن نهج دربك لا لن نهيد. تقدم لم يسمه حب دنيا لا حب مال وعيش زهيد، فنال الشهادة في عزة وقاوم غيما لذاك الأسود. لقد شهد العالم اليوم أنا غبات كمات نفل الحديد، ونسمو إلى فرقة شاهق ونم